عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله راح نهضر على اول خدمه خدمتها هنا في فرنسا، وكان حنجاوب على سؤال يعني الخدمه في فرنسا بالحجاب، وراح نجاوب على هذا السؤال. دونك كيما كنت قلت لكم في لي فيديو، في واحد الفيديو ان فات بقيت عام ما خدمتش، يعني عامي الاول كي كنت هنا في فرنسا ما خدمتش. ومن بعد رحت في لي فاكونس تاع موا دو جويي اوت. دونك رحت للبلاد. ومن بعد كي وليت من البلاد، قلت انا لازم نخدم، و ميم طون كيما قلت لكم لازم ناميليوري ان فات مون نيفو في الفرنسي. و ميم طون كنت نحوس على خدمه. كنت قلت لكم وين نسكن. انا نسكن في منطقه ريفيه، مش ريفيه شويه، يعني ماشي سي با لا فيل. والخدمه فيها كانت فريمون صعيبه. يعني كيما نقولوا entre guillemets t'as pas le choix, t'as pas beaucoup de choix en fait باش للخدمه. وسورتو انا في لو ديبي ان فات كيما كنت نقول لكم في لي فيديو بريسيدونت، يعني كان عندي يعني فرونسي je parle pas يعني bien le français au début, ça c'était au début. دونك يعني قلت كنحوس على خدمه وكنحسن اللغه الفرنسيه تاعي او ميم طون. دونك قعدت نحوس على خدمه، نحوس اكيد كنت مسجله في بول امبلوا. قلت لكم اذا كنتوا حابين تخدموا ما تكلوش على بول امبلوا. انا كيما نهضر انا كنهضر على ما بتيت اكسبيريونس، مانيش نعمل. المهم انا بول امبلوا ما عاونتنيش، ما لقات لي ني خدمه ني والو. يعني ما جريت يعني كنطلب منهم خدمه بول امبلوا. اذا ما كنت زعما بول امبلوا وين تسحقوها صح كي تخدموا وتقعدوا للشوماج، هنا وين بول امبلوا تقعد تحوس لكم على خدمه، على خاطرش بول امبلوا راهي تخلصكم في الشوماج. دونك ما تكملش تخلص لكم شوماج، يعني elle va vous pousser pour travailler باش ما تقعدوش غير في الشوماج. بالنسبه للناس اللي كتشد دراهم من الشوماج، هنا فرانشمون بول امبلوا elle cherche le يعني elle te cherche le travail. المهم انايا في الديبي كنت غير مسجله في بول امبلوا، ما كنتش نتوشي لا شوماج لا بريم داكتيفيتي ولا حاجه. لا بريم داكتيفيتي انا ما حوست زعما باش يمدولي لا بريم داكتيفيتي، مي كان ما عندناش لو دروا. جاب لي ربي لا بريم داكتيفيتي اون كوبل، جاب لي ربي اذا كان زعما لو كوبل هذاك كيتوشي مانيش شافيه 1500 و 1600 اورو، 150 ولا non 1000. دونك 1500 اورو و 1600 اورو، جو me rappelle pas شحال اكزاكتومون. المهم انا كيما قلت لكم ما توشيتش لا بريم داكتيفيتي. دونك قاعده نحوس على خدمه. اكيد كنت نحوس سور انترنت في لا باج تاع بول امبلوا، وكنت نحوس في لو بون كوين. وين تاني كنت نحوس؟ وثاني في لا ميري وين نسكن. فرانشمون سيتي ديفيسيل بور تروفي ان ترافاي، لانه ما عنديش طونوبيل. في هذاك الوقت ما كانش عندي طونوبيل وما نعرفش نسوق. يعني الان كيما شفتوا ما فيديو تاع البيرمي عندها مشكل سياقه، يعني ماتنو جي كومونسي ا كوندوير ان بتي بو. راح نهضر لكم على في فيديو واحد اخر على لو بيرمي اي كومباني ان فات. المهم
قعدنا نحوسو قعدت انا وراجلي كنحوسو حتى اون فوا لقيت في لا بنك كيحوسو على اون فام دو ميناج باش دير لو ميناج في لا بنك. دونك شديت لو نيميرو تليفون، عيطت لهذاك هذاك السيد اللي حط لانونس تاع لو ميناج. قلت له فوالا شوي انتريسي بور فار لو ميناج. قال لي سي بون، قال لي كنتلاقاو داك زعما كنتلاقاو غدوه على 6 باش نفهمك ونشرح لك واش كاين كامل. المهم اول خدمه خدمتها انا خدمتها في الميناج في لا بنك. دونك بعد رحت لهذاك السيد كشرح لي كيفاش ويعني كانت غير ساعه. كانت في لا بنك بوبولير كان ساعة من 6 ل7. المهم بديت الخدمة. قال لي مالا كتبداي السمانة الجاية. بديت الخدمة. franchement en fait le ménage il était pas en fait c'est pas difficile. ما كانش زعما صعوبة في الميناج. ماشي كيما في البلاد كان يعني نحكو بلو بالي ونجبدو بالفوطوار. هنا جوست لا سيربيير و جوست ديبوسييري ان بتي بو هذوك لي بيرو كنحلهم منهم الغبره ونشوفوا لي توال داريني. المهم انا خدمت شهر، خدمت فيه غير ساعه، يعني ساعه في اليوم. ساعه في اليوم يعني في شهر تقريبا يعني 25 ساعة هكاك في شهر، ولا على حسب الأيام يعني اللي نخدموهم. المهم أنا خدمت بهذيك الميناج ما نكذبش عليكم. يعني في الشهر الأول جي با en fait ما جي با دي مي بارون كو فوالا جو في الميناج و كو كو سوا. لاخاطش كنت عم بالي انه كان زعما يا اما كنقولها يا اما راني ندير في الميناج كتقول لي كيفاه ورحتي ديري في الميناج وكان عندك في البلاد كان عندك مستوى مليح كنتي استاذه ورحتي للميناج. لا كي بديت خدمت الشهر الاول ما قلتش لي ما حتى قنعتها. قلت لها يا يما هنا في فرنسا كصعيب الحال باش نقري، كصعيب الحال لازم لي لا ناسيوناليتي ولازم لي اون اتوندون ما نقعدش غير قاعده هكذا وجالسه وخلاص. ويعني قنعت يما وقنعت نفسي انا ثاني. يعني الميناج ما فيهاش عيب وما فيش اي حاجه. يعني بسيشيكمون انا اقتنعت بهذايا. يعني كالميناج كيعطي لي دراهم. وثاني مون انتوراج ثاني كونكوا فوالا الخدمه كنخدمها يعني اون اتوندون. حتى واذا يعني ما كانت اون اتوندون خدمه يعني تاع الميناج خدمه مهنه شريفه، مهنه يعني كجميع المهن. المهم انا خدمت هكذاك شهر الاول خدمت غير ساعه ومن بعد قعدنا نحوس باش نزيد السوايع في الميناج لانه خدمت ساعه في اليوم. في الاخر يعني كان خلصوني وقيلا من الشافيه 1600 1000 نو با 1000 160 اورو 160 اورو ولا 170 اورو. المهم قاعده نحوس على لي زور وحده اخرين. يا البنات انا كنت نخدم لو ميناج هذيك كنت نخدمو من 6 تاع العشيه حتى ل7. قاعده نحوس قاعده نحوس في لو بون كوان، قاعده نحوس باش نزيد السوايع باش نزيد الميناج. المهم قاعده نحوس في لو بون كوان ما كانش حتى واحد اليوم. كنت في هذيك لا بونك كنت كان ديبوسييري حتى نسمع واحد يطبطب في الباب. المهم انا ما فتحتش الباب حتى لانه بقات لي برك هكا 5 دقائق باش نخرج من هذيك لابونك. قلت ما نفتحش الباب لانه مانيش عارفه لو كان الخدامين هذوك تاع لابونك عندهم لو باج يدخلوا به يقدروا يدخلوا به. المهم ما حبيتش نفتح حتى كملت كامل الميناج تاعي. خرجت لقيت واحد السيد يستنى قدام الباب. قال لي جي فرابي على بورت وما فتحتيش. قلت له وي، قلت له باسكو جو كوني با لي جون دونك جوفر با لا بورت. il a dit vous avez raison يعني عندك الحق. قال لي انا نحوس على واحد كيخدم في الميناج في لي زوتر بنك.
المهم قلت له شكون لا بنك، قال لي لا بنك تاع لا كيس ديبان كريدي اغريكول. المهم قلت له ايه، قلت له بصح قلت له بصح ما نقدر نقول لك والو، انا في قلبي كنت نقول ايه هذاك واش كنت نحوس. ومن بعد قلت له مانيش عارفه، ومن بعد انا يعني جيتي فريمون سور لو كو، جيتي فريمون en fait c'est venu l'idée en fait. قلت له انا مانيش عارفه واذا نقبل ولا ما نقبلش، لانه كان خدم هنا ساعه وساعه لهيكا وساعه لهيكا. قلت له après je rentre tard le soir ou voilà ça m'intéresse pas de rentrer tard le soir. المهم هو قال لي non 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 pas de souci. elle m'a dit l'essentiel انا ندير لك ساعه ساعه، وانتي واذا درتي اقل زعما من 2 سوايع الميناج تاعك تقدري تروحي. قال لي وشنو على شرط انه الميناج يكون il est bien fait, il est bien propre et ainsi de suite. المهم قلت له ايه، قلت له مالا خلى لي النيميرو التليفون. المهم انا ما كنتش حابه جو برون لا ديسيزيون وحدي، لازم المشاوره تاع زوجي. ومن بعد كي جيت للدار فوالا هضرت مع مامغي انسي سويت اسونسيال. ومن بعد ولات لي 3 سوايع ان فات كيما نقولوا 3 سوايع تاع الميناج en même temps. في نهار كنت ندير لا فورماسيون، وفي العشيه كندير هذاك الميناج والحجاب والميناج. انا كنت نستنى 6 حتى كي يكون ما يكون حتى واحد في لا بنك. دونك يعني الحجاب كديروه كيما حبيتو، يعني حتى واحد ما يقول لكم ما ديروش الحجاب. المهم دونك كملت في هذاك لو ميناج. ثاني حتى زاد فتح لي عليا ربي وليت كندير 4 لي بنك، يعني 4 سوايع من 6 حتى. المهم ما كانوش يحسبوا لي يعني ساعه ما ذاقش كنكمل. المهم انا كنت ندير الميناج تاعي، كان لو ميناج تاعي كان نقي. كنا الاثنين ما يخدموش لي بنك، نقي مليح هذاك لا بنك. ماش في السمانه كان كيجيني زعما خفيف ما تكونش بزاف لا بوسيير وهذاك لي طوال داريني. المهم يعني الحمد لله ومن بعد كرزقني ربي ثاني بسوايع وحده اخرين. وما نكذبش عليكم يا البلاد، لحد الان مازالني كندير لو ميناج في لي 2 اور. دوكا يعني جي لاشي لي 4 اور، دوكا راني ندير غير 2 اور دو ميناج لو سوار في لا بنك. وعلاش خليت غير 2 اور؟ لانه انا كيما قلت لكم كنت كندير دي زور سوبليمونتير ان فات. كندير دي زور ان فات في لو كوليج، جو دون دي كور دو ماتيماتيك. يعني ماشي يوميا هذوك لي زور دو كور، غير كي اذا كانوا كيسحقوا كيكون ناقص بروف ولا كيكون استاذ مرض، يعني كيعيطوا لي فوالا tu vas remplacer tel prof toute une semaine deux semaines. يعني سي با كيما نقولوا سي با en fait c'est pas un poste fixe, c'est pas un CDI, c'est pas juste des petits contrats comme ça en fait, c'est juste des petits contrats. c'est pas زعما وين نقدر زعما نربح منه بزاف لي بتيت زور. انا وشنو ça me permet en fait هذوك لي بتيت زور اللي نديرهم لي كور تاع المات كتكون عندي اون ايدي كوم كيفاه يعني تاع لو بروف دو مات. المهم de toujours le soir يعني à 18h à partir de 18h من 6 حتى يعني حتى 8 هكذاك ولا حتى 7:30 ça dépend. كندير je fais mes heures de ménage. donc voilà le ménage الحمد لله c'est pas en fait c'est un métier propre، مهنه شريفه. يعني جو بريفير كواحد يدير الميناج على واحد كيروح يطلب. المهم ما نكذبش عليكم انايا يعني كنت خايفه كي كنت دايره الميناج كردت الفعل تاع الاهلي كمهم يما يعني كقنعتها بيها ومن بعد ولات يعني كصبحت نورمال. المهم كان سيتي با فاسيل. نحبس هنا لا فيديو لاني كنشوف هنايا لا فيديو كشدت 15 مينوت.
لا بروشين فوا راح نهضر لكم، لانه كان قلت لكم خدمت في الميناج ما لقاش كونتينيو في الميناج هنايا، ولكن لو ميناج هذا كان غير ابارتير كما قلت لكم من 6 تاع العشيه. ولكن انا كنت خدمت كيما باغ اكزومبل خدمت في لا ميزون روتريت، خدمت في لا كونتين تاع لا ميزون روتريت، في لا كوزين تاع لا ميزون روتريت، او ميم طون كنت نكمل 2 اور تاع الميناج العشيه. وثاني كيما قلت لكم خدمت في البيري سكولير. لا بروشين فوا راح نهضر لكم على فات لا ميزون روتريت، ونهضر لكم على البيري سكولير وكيفاه درت مع الحجاب. ما نقول لكم في فيديو واحد اخرين. وكما قلت لكم سي ماشين بالنسبه وفات الناس اللي تحلفومها كما كنت قلت لكم سي ماشين اي جو بارل دو سكو جو فو. فوالا بنقول لكم نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله يا ربي. كنلقاكم كامل على خير وعلى خير. اذا كان عندكم اي سؤال ولا اي استفسار خلوا لي لي كومونتير تاعكم اون بار دانفو في التعليقات، وراح نجاوبكم ان شاء الله. نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.